شباب، اليوم كالعادة والعواد رجعنا لكم بمسلسل تونسي جديد. هذه المرة رجعنا لكم بتكملة الجزء السابق من مسلسل الحاجة المصونة الفاضلة. بالطبيعة حلقة اليوم قبيحة شوية، لا تناسب بطبيعة الحال أقل من 18 سنة، حتى 18 سنة ما تفرج أخرج. بطبيعة الحال ما تنسوش ال like وال subscribe، والأكثرية ما تنسوش ال like، خاطر أكثريتكم تدخلوا تتفرجوا ما تحطوش like. يهديكم، خلي like، تفرجت استنفعت خلي like، مش تاخذ من وقتك ثانية. نتعداو للمسلسل من غير ما نطول عليكم الهدر. Let's go شباب. تشوف وما تحبش. حلقة اليوم قبيحة شوية، صحيح قصيرة هي أما قبيحة شوية، خليكم تسمعوا. خايف مش خايف، خايف مش خايف. هيا تستنى فيك من قبيلة. شد قلبك بيدي حتى نجيب لك بعض ويقضي. اللوطة التفاحة اللوطة، ما فهمتش يعني كيفاش يسمعوا بلقطات من هكا، معناها normal، معرسة معناها normal معناها.